عمامك يا غويث زين محجاها. والله والنعم. وخوالك صدر للديوان يمشي البخت وياها. ولهذا السبب يا زين بيك الزينة شفناها. اليوم الملعب صاير وعرك الموصل، اليوم الملعب صاير، عرك الموصل، اليوم الملعب صاير. رجح رجح. والله بعد ما طيب فيها، والله طيب فيها. وحمول حملت على كتفي، وحمول حملت على كتفي وما يكع متن وقفاي. الهوسه بالميدان اذبها والقفل يحكي بسماي. الجبته شبت الجبته جبته الما لحد يركض وراي. ثلاثة وياي احتنل لك انا وفراشي وغطاي. ثلاثة وياي احتنل لك. او مرينا الكام مرت خوله، مرينا الكام مرت خوله، مرينا الكام مرت خوله، مرينا الكام مرت خوله، مرينا الكام مرت خوله. ابني اجيك محزم بنص ليل، مجرب ما مجرب قوم جربني. اذا صار الفزع بالليل حشمني. اجيك محزم بنص ليل، مجرب ما مجرب قوم جربني. بحلق الماوية بن عضاي اريد انك انا تحطني. ابو مصطفى دونت هوسه على شخصك موش هوسه راج. من نغماك شطنا وطيبت ام انعاج. دونت هوسه على شخصك موش هوسه راج. من نغماك شطنا وطيبت ام انعاج. توقيع وختم والنوع نوع العاج. الربل ببيوتهن ما طافرات سياج. الربل ببيوتهن ما طافرات سياج. حج سعدون لونه خانه ما حد يقربه. والنعم والنعم. لك انطر انا. لا تسوي عنصريات ولا جارك. بس الاكبر هنا هاي. لا خانه ما حد يقربه. وحق جفين ابو فاضل وحق عيونه والجربه. اصيرا مايلك بالصيف صف وتقدر الشربه. وصير حزامي لك بالضيج لا تتنخب الغربه. اجاك ابن السواعد وليش مخلص. اجاك ابن السواعد وليش مخلص. يا شط عشرة وياك ما يخلص. يا صاحب شوي دوابت ما تنقص. الك موقف ويانا وموش لبق السائل. ابو محمد ابو زهراء الك موقف ويانا وموش لبق السائل. هذاك اللي صار عندنا بعازة البنية. مشي عليك ابو العباس اشتركم اذا ما كنتم بعد كاتب. محمد يلا شيل. الك موقف ويانا وموش لبق لسان. ابو غيث هذاك الموقف هذيك الساعة صار بعازة البنية. هي الدنيا هيك بفزعة الخوان. بس عندي شرط وياك خلي حكايتك ميزان. مثل ما عن سياج توزن القبة. اللي وياك فزعة. وصافية النية، وعلى الخولة جيت تقول جابتني الشعبية. مهند انا المفروض ما اخذ منكم، بس انا بعد شو اسمه؟ اي ما تسال. شو اسوي؟ شوف شلون المسيانة سووها؟ كاظم؟ ردوا، انا هاي الواد ما اقدر. صافية النية واقول انهيت لك هديش جابتني الشعيبية، واحكي لك حكي مضبوط موش حكاية محكية، على ريحة الخولة الروح مطوية. هسه النوم خلونا نتعنصر شوي، احنا خوال العريس. الله يسلمك. لا احنا بخدمتكم بس شوي. اي والله. هذول احنا خوالك موش من اودون، وعمامك وي خوالك بالبخت يمشون، ببختي دايم المعروف كل الوادم يحلفون. واريد احكي ابوصية وخاف ما تدرون، هذول اهل البخت والزاد والمضمون. احنا من اول بالعافية، احنا من اول بالعافية، احنا من اول بالعافية، احنا من اول. ابتلينا يا علي وصار الوطن هيته، وحتى بالحشد قصوها شهريته، انصمر عالسواتر والسحر والضيم، وابن الفايخة يهب على جمريته، قصوا راتبه وقالوا له المطلوب، تقشف الوطن باقوها ماليته. دخيلك يا علي رجع لنا قنبر يوم، بل كتب الحكومة تفيد شرعيته، قضاها البرلمان ويانا بس تصويت، وما ندري وقت يوقف بتصويته. لا ما عاد والله. يا ولد صار لك 3-4 ساعات حماية وكاميرات وخادم ببيته، هذاك ابن الشهيد يبيع حلاقات، وابن البرلمان بدبي عصريته، مصوب بالحشد ما واحد يمر بيه، بس ابن السياسي هواي لوقيته، النوبة المصيبة بالعناية ينام، فوق المرض مال نهيبة خرجيته، الفقير من يتمرض قل له وين يروح، لازم على العلاج يبيع كميته، ولو كمية ماكو بس شكر موجود. رئيس الدولة هذا شلون سويته؟ ادخيلك يا علي حتى المعلم خاف مني يطق له طالب ينهجم بيته، قدام المدرس قاموا يدخنون، والطالب يحط على الرحلة باكيته، فانك لو حكيت ايش حدك تحاكيه، يجيك قوامه عمي شلون حاكيته. من قام الصدر قالوا عليه من ليش ايش عنده مقتدى والدولة حاميته، عم ابن الصدر من قام مو بطران، بس شاف الوطن كثرة وحراميته. قاعد قاعد قاعد. انا احبك اكثر من امي وابوي، وهيك حب وياك لا ابعد مدى، انت من تنساني والعباس الوي، وانظر الحسبات بي محشده، انا قافل عالصدر شعلي بخوي، حتى دمي مسودن بحب مقتدى. طلع الصدر احنا ويا السيد عباس عليكم. ولازم نقضي. احنا ويا.